اعملوا حاجة، أي شيء، ها، عشان ناخذ الصورة صح. يلا يلا اعملوا شيء، ما أعرف يعني.